سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، surtout تكون صحتكم لاباس. انا الحمد لله. اليوم جيتكم فيديو جديده، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. mais قبل ما نبداو خلوا لي j'aime، commentaire، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نحب نرحب كامل المشتركات اللي دخلوا قناتي، نقول لهم مرحبا بكم خياتي، الدار داركم. اليوم خواتاتي حندير معاكم، قلت لكم زوج وصفات يعني يوالموا هاد الوقت، البرد والشتاء كامل مدار الحال complètement، الحمد لله يا ربي. donc الوصفة الاولى نبداو بها، اللي حندير معاكم حساء تاع البطاطا. كنت خديت حبيبات بطاطا هكا، قطعتهم بهذه الطريقة، يعني des dés شوية كبار، وعندي morceau تاع ال poulet ال blanc قطعته على زوج، عندي حبيبه بصل الاخضر وحبيبه بصل يابسه، سنينه تاع الثوم، les épices، عندي الملح، فلفل كحل وسكنجبير، c'est tout. نجوزو directement باش نطيبو la soupe ديالنا. donc هنا في la cocotte ديالي حطيت شوية تاع الزيت وزدت معاها مغرفه كبيرة تاع الزبدة يعني مارغرين. هنا يعني كي ديروا المارغرين حتبنن لكم la soupe بزاف بزاف. نخليها يعني حتى تسخن هذيك الزيت والمارغرين، ونحط les morceaux poulet تاعي يتقلاو. قلت لكم هدايا blanc قطعته هكذايا على زوج، ماشي كبير بزاف. نتوما اللي متوفر عندكم تقدروا ديروها même ب les cuisses. هنايا اني نقطع في البصل ديالي، قلت لكم ديروا حبه هكذايا يابسة وحبه صغيرة تاني طويل، نقطعو عشوائيا. هاد la soupe تقدروا même ديروها في رمضان، يعني على بالكم باللي حنا في رمضان نديرو غير شوربة فريك ولا vermicelle ولا حريره، كله يعني ولاية واش يطيبوا مليح. من داك الوحدة تبدل ودير هكا une soupe خفيفة، يعني ماحش تضرها بالكم toute la journée وحنا صايمين، مليحة ديري هاد la soupe ما حاش كامل يعني تضرك. voilà دوك هذيك نخلي الدجاج تاعي قلت لكم يتقلى مليح مليح. وهنا الماكلة تاعكم يعني ولا هاد la soupe تاعكم باش تجيكم بنينه ضروري تعطوها حقها خياتي في تقليه، خلوها تتقلى على كيما يقولوا اقل من مهلها، ما تقلقولهاش كامل. d'ailleurs الدجاج تمتم يطيب والبطاطا تمتم تطيب، donc يعني ماشي حاجة غير راح تشد الوقت ولا. هنايا كي تقلى لي الدجاج تاعي نرمي البصل مع 3 سنينات تاع الثوم ونخليهم هما تاني يتقلاو مع هذاك الدجاج. قلت لكم ما تقلقولهاش كامل الماكلة باش تجيكم بنينه لازم تعطوها وقتها في التقليه، ما كاش منها هذيك ترمي كلش وتغلقي وتقولي خلاص ني فريتها وخلاص والماكله تجيني بنينه. لا لا اختي، قلي ماكله تاعك باش تجيك الماكلة تاعك، قلي surtout هكذا les soupes يحبوا تقليه بزاف بزاف، يعني الخضرة تحب تقليه. voilà هنايا كما راكم تشوفوا تقلى لي البصل ومازال نقلي فيه كما راكم تشوفوا. كي تقلى لي très bien نرمي هذيك البطاطا ونخلطهم هكذايا ونخليهم تاني يتقلاو. bien sûr هنا ندير les épices، الملح والفلفل الكحل والسكنجبير، ونخليهم يتقلاو في غردهم، ما نتقلق لهمش كامل. voilà شوفوا هنايا كي تبدا تتبال هذيك البطاطا والبصل كما راكم تشوفوا دبال تاني. هنايا نجيب الماء سخون ونمرق خياتي. مع هاد البرد هذا واش يليق، تقدروا ديروها لولادكم رايحين ياكلوها، تجي بزاف بنينه. وقلت لكم خفيفة. voilà نغلق على la cocotte، ما نغلقهاش بالصفاره، نغلقها غير هكذا ونخليهم يطيبوا في غردهم à petit feu. هنا نجوزو نديرو الوصفة الثانية وهي الخبز البايت اللي يكون عندك في الدار. عباكم دوكا ما كاش اللي يترمي في الخبز، كاين اللي تخليه في congélateur، كاين اللي ديرو تيبسو ديرو chapelure، وكاين تاني وصفات نقدروا نديروهم بالخبز البايت. donc انايا كان عندي خبز بايت قطعته بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا، ماشي خشين بزاف وماشي رقيق. وانا رايحة ندير معكم قلت لكم واحد المملحه تجي بزاف بنينه. donc انايا عندي 3 حبيبات 3 سنينات تاع الثوم سمحولي، مع 5 مغارف تاع margarine، les épices، الملح والفلفل الكحل. هذا مكان. وندير ثاني شوية تاع الاعشاب العطريه. هاد الاعشاب المنسمات عباكم كي ديروهم في المملحات يعطوا يعني un goût spécial. وندير عليهم ولاد الدجاج. هنا انا درت 3 حبات، يعني وانتوما وعلى حساب الكمية يعني تاع الخبز ديالكم. ونجيب نص كاس تاع الحليب. هنا تاني نجيب جبن طري، تحبوا ديروا تاني portion كيف كيف اللي عندكم. وندير المعدنوس. خياتي انا المعدنوس هنا ما كانش عندي يعني frais، هي من احسن ديروه frais. انا ما كانش عندي parce que قلت لكم درتها هديه للعشاء، و comme كان عندي في ال congélateur صافي استعملت تاع ال congélateur. نتوما الا كان عندكم frais de préférence ديروا frais، يعني باش يبان لكم في الخبز ديالكم. voilà نخلط كامل هاد المكونات. تقدروا même الا ما عندكمش الاعشاب العطريه ديروا زعتر normal. voilà نخلط مليح هذاك البيض مع الحليبيتو. ونجيب الخبز ديالي ونبدا نرنخو هكذا. نجيب سنيوه اللي تدخل الفوق، ندير لها papier cuisson كما راكم تشوفوا، ونبدا نوجد في الخبز ديالي كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة، يعني من les deux côtés باش يحمر لنا يعني من زوج جوايه. تقدروا ديروا هذا الخبز هكذا، تقدروا ديروه بشغل بيتزا، ب sauce tomate، يعني عنده بزاف يعني وصفات الخبز البايت. يعني علاش نروحو نرموه alors que نقدروا نستفادوا منه. voilà هنايا كي كملت عمرت السنيوه نجيب شوية تاع fromage râpé. نتوما هذا اختياري، تحبوا ديروه تحبوا لا، mais وشنو كي تزيدوه راح يعطيكم بنه غير هكا فتيته كيما يقولوا فوق الخبز ديالكم. وندخلوا الكوشة يحمر لي من تحت، ومن بعد نزيد نشعلو من الفوق باش يذوب الفرماج، وان شاء الله تشوفوه معايا ومن بعد هاتيك كي يوجد. هنايا من بعد هاتيك bien sûr جيت نغسل هذاك يعني هذوك المعنات. واش نقول لكم، sous pression تاع ال bâtiment راهو حابس، رانا نسوفريو مازال ما سكموش. كان كل يوم الماء يطلقوا لنا toujours الماء، دوك رانا toujours نعمرو، يعني نوضو الصباح هكا يوميا. des fois يروح على 10:30، des fois يروح على 11:30، يعني هما واش نفحت لهم. ان شاء الله يكتب ربي وندير ال citerne هكذا الواحد يتهنى complètement من هاد كيما قالت الحجر. voilà هنايا كملت غسلت دوك المعنات خفيف ظريف، ومن بعد juste la soupe تاعي. هنا البطاطا كانت طابت، كنت نفيريفي، والدجاج نحيه، ما رانيش رايحة نرحيها هكذا، الدجاج حنفتتو bien sûr. نخليها برك تبرد juste شوية برك، ماشي حاجة parce que ما عنديش اسمو le bras mixeur تخسر ليه حتى نسكمو. donc راني حنرحيه بهذاك يعني ال blender. هنايا قبل ما يعني نرحيها ندير لها شوية تاع la crème fraîche، de préférence تكون légère يعني تاع الطبخ تاع ماشي تاع الحلويات. voilà هذه تاع الصومام بزاف خفيفة. ونجيب تاني فروماج هدايا تاع Mont d'Or. ما يخفالكمش بلي ال Mondor بزاف بزاف يعني عنده goût هايل. En plus هذا فروماج يعني ماشي تحضيره. Donc ندير زوج مغارف كبار كيما راكم تشوفوا تاع le fromage. نتوما ما عندكمش تقدروا ديروا portion ولا ديروا اي فروماج عندكم، l'essentiel كيما يقولوا فروماج يعني طري. Voilà، هنا قلت لكم نخليها هنا كانت بردت شويه. Voilà، نجي قلت لكم نرحيها. Voilà، هنا كي رحيتها شوفوا لي هذيك la texture، ما تجيش خفيفة بزاف وما تجيش ثقيلة كي la purée، تجي يعني une soupe. واش من soupe يا خياتي، بزاف بزاف بنينه هذه، غير جربوها. على بالي بلي ما راكوش رايحين كامل يعني زيدوا تستغناو عليها. هنا داك الدجاج بعد ما كنت فتتو bien sûr كي برد لي، نجي ونحطو مع هذيك la soupe ونخلطهم هكذا، ودوك تشوفوهم معايا خياتي في صحن التقديم. Voilà خياتي، هاي ليك la soupe ديالي. شوفوا زدت لها هكذايا crème fraîche من الفوق، تحبوا ديروا معدنوس، تحبوا يعني التزيين يبقى لكم نتوما اختياري. شوفوا كيفاش جات القوام ديالها، راهي سخونة. واش نقول لكم، مع هاد البرد رايحة تدفيكم تدفيكم. هذه غير جربوها، على بالي même في رمضان تقدروا ديروها، يعني حاجة خفيفة ظريفة، en plus ما توجعش في الكرش. هاكو تعرفوا الصيام تاع نهار كامل تاع رمضان، نصومو من بعد كي نجو رايحين نفطروا ما ناكلو والو. Donc مليح هكا تاكلي une soupe هكا légère صحية. هذه هي خياتي. وهنا هاوليك الخبز تاعي بعد ما تحمر، شوفوا تاني كيفاش جا. يجي روعه مقرمش وبنين، ريحه الثوم فيه. تقدروا même ديروه بالبصل، كاين اللي يديروه شغل بصح شنو البصل شغل تقليه، البصل الاخضر هذاك تقليه وديريه يعني بنفس الطريقة، تزيديه مع يعني مع الثوم et tout كيما درتو انايا. كل يعني وحده وطريقه تاعها في الاخر. انا ما قدرتش ن résister، يعني نرفد من بعد نحط ومن بعد نرفد ومن بعد نحط، قلت اول ناكل. يعني نوري لكم هنايا، شوفوا خياتي والله ما قدرت ن résister، الريحة قلت لكم بزاف بزاف هايلة. هذا ما تقدروا ديروه في رمضان، يسلك والله غير يسلك. حاجة خفيفة، ماشي كل يوم بوراك تعملكم بلي زيوت تاني كل يوم ماشي مليح. Donc وحده دير هكا حاجة خفيفة، من داك ديري له هكذا، من داك ديريه ب sauce tomate، يعني كيما درتيه يجيبني الخبز. راكو تعرفوا حنا اصلا ناكلوه، مازلنا ناكلوه مقلي بالسكر وكامل. Donc هكذايا حاجة ما نبدروها، حاجة ما نرموها. قلت لكم هنايا ها راني رفدتو باش ناكلو بصحتي وشهيتكم في الجنة خياتي. جربوه، على بالي بلي هذا ما راكوش رايحين تاني تزيدو تستغناو عليه، parce que بزاف بزاف بنين. وكاين بزاف طرق يعني تاع الخبز، ان شاء الله الا كتب ربي راني نحطهم لكم. نتوما كثروا لنا برك من ال commentaire الشباب ومن ال j'aime والاخر، parce que راكم باخلين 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 بزاف بزاف عليا. Voilà، شوفوا ال quantité اللي يعني خرجتها لي. شاهدكم في الجنة. نتمنى ان شاء الله الوصفات تاع اليوم يكونوا نالوا اعجابكم. Bien sûr اذا عجبوكم ما تنساونيش، خلوا لي j'aime شباب، commentaire شباب وحلو كيما نتوما، بارطاجيو la vidéo مع احبابكم وناسكم. نقول لكم تهلاو في رواحتكم بزاف بزاف، في رعاية الله وحفظه. سلام.